السلام البنات، نتمنى كلكم تكونوا بخير على خير. راني رجعت لكم، كان عندي واحد المشاكل من الحمد لله ربي جابها سلامات. كما تشوفوا هذا راني خارجه من الخدمه ولا سخانه، مش عارف الصباح كان البرد ما قدرتش ندير الكاشكو. ان شاء الله يعجبكم الفلوق ديال اليوم. غادي نبداو ان شاء الله كما العاده لي فلوق. وما ننساش البنات اللي كانوا يسولوا عليا شاك فوا نقول لهم بوسه كبيره كبيره ليكم، وبقاو معايا ان شاء الله يعجبكم الفلوق. غادي بيزو عليكم. ها هو البنات المايوزي درتو ريتاج، جي غامبليع. غادي نعمرو هنا في ليصاك. شدهم غادي ندير زوج كيما هكذا، تعمر كيما هكذا زوج الماء باقي يبقى في الدار. تمدي ساطا هاي لي ريتاج هنا تعمر. وهادو الفطاير اللي قلت لك عليهم بغيتهم كاع كلاوهم نقضاو عليهم في النهار. دوك نفتح لكم وحده وشوفوهم يجوا خفاف. هاو البنات كما قلت لكم عليهم. هذه اللي نسخنها فيها الفرomاج ولا شوفوا كيجو ما شهيتكمش، وخفيف غادي نسخنهم نديرهم في الفران ونعمرهم في ليصاك باش نديهم معنا. باسكو هذاك السبيكتاكل يبدا من 8:30، من 8 قولي حتى 11 حتى 23 وانا ماشي بعيد عليا بزاف، نمشي غير ابي عندي 5 مينوت نمشي غير نتمشى. هي قلت نديلهم هما كلاو من قبيله برا، مي قلت نديلهم هادو اون سي جامي يجوعوا كاع. يجيك تقولي غير جالسه يجيك الجوع. بقاو معايا البنات. كما تشوفوا هنا سخنت هذوك الفطاير، وهذا المايوزي درتو ريتاج لنا ديسات. هذا انا غادي ندي هذا ندي البيستاش معايا، و اون بليس ندير لهم الماء وندير لهم هذا الجي باسكو انسيردي لي كانيت ندير لهم الجي. وهذا ما كان البنات، بقاو معايا وان شاء الله تعجبكم الاصباغ اليوم في السيرك. علي بيزو. هنا البنات هنا درنا المايس، وهنا هذوك الفطائر غادي نزيد نقسم نصهم منا ندير فيها الصاك قادي واحد هنا زياده، وهذا واحد درت فيه البيستاش وهذو القرعه ديال الماء، وديت غادي ندير للدراري نديرهم الجوي. وهذا ماكل القهوه ولا التاي نشري من تما. هادو هما، هذه هي خريجتنا. قولوا لي كي غادي تاكلي ولا تفرجي، الله غالب. انا مادامني نجلس مادامني مادامني ناكل. درت الريجيم كاع ما خرجنيش، مي مانيش ناكل كيما بكري، مي شويه دركا شوي. هذه البنات هاتو تاع البنات. هاي لا بعد ما حضرت كاع كامل دوك الفطاير سخنتهم، غادي ندير في هذا الصاك كما تشوفوا. يعجبني من هو اون كوير. هذا شريته راني فيه كان عندي فيه بريسك 3 ans، مي نخسر ما رانيش نديره تاع باش نخرج به ولا نخليه خرجات ندير فيه الماكله كما تشوفوا. هاولا وفي هذا الصاك صغير، اصلا ما استعملتهاش بزاف. شريته هاني في 4 سنين كنت هابطه للبلاد. هنا ما كاش نيوتيليزيه باسكو هنا ما فيش لا سينتور واعر. هنا سي ولا سي ديرونجي تخرجي برا الزنقه، ما كاش قفل في الصاك. يعني نخليها غير لي بيكنيك ولا ماشي البيكنيك، الخرجات بيكنيك. عندي لي صاك البيكنيك. غادي ندير كامل هادو هاوين لي سيرفييت، غادي كامل ندير هاد لي صاك في الصاك ونتلاقاو برا. انا خرجنا البنات ماشي بعيده بزاف، انا نسكن هنايا ولا كنت تشوفوا هذيك لا ليميير الغوش تما كاين السيرك، ماشي بعيده بزاف. كان تدير لا فواتور ولا باسكو تخلص الباركينغ غير هاك. وكاين كالم. انا اصلا وين نسكن هنا باري، هنا خارج باري. ليه الكالم هنا؟ الكالم سي موان شير الكالم.
كما كتشوفوا ما كاينش الناس بزاف، لا بليبار حنا وين نسكن الكارتي كاين غير لي فرونسي. كما كتشوفوا البنات هاني طحت الطريق، شوفوا على لي بلاص تاع لا فواتير تاع الباركينغ ما كانش وما كانش. وهنايا لو كان تقاري على تخوتوار 135 اورو اموند، ولا خلوها لك لا خرجتو ما لقيتش كاع لا فواتير ديالك. كما كتشوفوا استنوا كبركم شويه لهكا، هاي اللي داخله هنا. وهنا البنات من بعد ما دخلنا للسيرك سمحوا لي كان لازم عليا نقطع الصوت باسكو كانوا دايرين واحد لي شونسون عندهم دغوا دوتور، سي بور سا ما قدرتش نلونسي لكم الفيديو مع الصون ديالو.
وهكذا البنات زهرتنا خلاصات والصبيح تاع كمل. ما تنساونيش لايكات وتبارطاجيو الفيديو.